السلام عليكم احبائي، كي راكم دايرين؟ غاية نتمنى تكونوا بخير انتم والعائلة تاعكم. صلوا على الرسول، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد. البنات، غادي ندير معاكم les beignets يجوا بزاف بنان وخاويين في الوسط وخفاف. هنا في récipient نقولوا بسم الله باش ربي يبارك لنا في الحاجة. درت 3 كيسان معمرين تاع فرينه، حاجة باينة نكون مغربلتها. ندير زوج مغارف، عفوا، زوج مغارف كبار تاع نشا يعني مايزينا. نديرو تاني la vanille مغرف صغيره، مغرف كبيرة تاع خميره الخبز، رشه تاع ملح و sachet تاع la levure يعني فرفاره. قلت لكم تاني رشه تاع ملح كيما شفتوا، زوج مغارف كبار تاع سكر. هنا غادي ندير ال zeste تاع العطر البنات تاع الليمون و même temps ملون، غادي يعطيه واحد النكهة شابه ويزيد يلون لكم la pâte. هنا نخلط كلشي على خطره، نخلطهم غاية، ومن بعدها نبدا ندير الحليب. الحليب درت كاس وزدت غير شوية هكا واحد 3 مغارف ولا. انتي الحليب خليه قدامك يكون دافي شوية. la pâte هذه اللي تقعد تلصق في اليد، ما ديريهاش قاصحة، لاخاطش لا درتيها قاصحة اختي غادي تولي لك غير عجين. ديريها la pâte تكون كي شغل تلصق في اليد. دروك شا درت جوج مغارف كبار هكا معمرين نتاع زيت، وكي تلصق لك العجين هكا في يديك ولا غير بالمغرف وقلعيه، هذا ما كان، باش ما تضليش تضيعي هكا وتقيسي في ليفي وكاع. ايا قلعي غير بمغرف ساع فيه، والزيت غادي يعاونك. دروك هنايا من بعد ما لميتها في البلاصة اللي نخدم فيها كما كنتو تشوفوا، غادي يشوفوا البنات راها تلصق. هنايا غادي ندير شوية تاع الزيت، نستعين بالزيت. الزيت يقلع لك العجين من البلاصة اللي كي تخدمي فيها ويساعدك بزاف. كيما راكم تشوفوا حباباتي، درت غير واحد المغرف هكا ونبدا نلم فيها، ندلكها غير باطراف الاصابع، ماشي تطيحي عليها اختي حتى تعيي روحك، لا، غير باطراف الاصابع ولميها. ودروك شا غادي نديروها في récipient تاعها ونبلعوا عليها ونخلوها يتضاعف الحجم تاعها. هنا من بعد ما خمرت غاية كيما راكم تشوفوا، دير دوك الفقاعات وكاع، دوك نوريهم لكم حباباتي. هذا ما يليق في الصيف، surtout اللي يروحوا للبحر، اللي يروحوا للبحر يديروا les beignets. واحد الاخت قالت لي تروحي الصار البحر، نقول لك هذا اللي خاصني غير البحر. لا اختي، انا خاطيني بحورات. كيما راكم تشوفوا هنايا البنات، يعني انا الحمد لله ملي كنت صغيرة بويا كان يدينا وكاع، وخطره خطره داني الزوج، هذه هي، من بعدها ما وليتش نروح صاي. كما كنتو تشوفوا البنات، هنايا غادي نحل فيها من بعد ما دارت فقاعات وكاع. شوفوا راها ما شاء الله تتكسل وكاع، خاطش علاه راها طرية تساعدك. حليها بشوية فرين هكا في البلاصة اللي تخدمي فيها، رشيها وجيبي هاد القطعة الدائريه. كما كنتو تشوفوا حجم تاعها متوسط ماشي كبير. شا غادي نقول لك حبيبتي، تاكلي وتوكلي، شا تقطع لك ما تامنيش عقلك. وللمصداقيه دوك تشوفوا كلش بعينيكم، ما تجي خفيفة خفيفة ريشه وتجي خاوية. النشا اللي درناها لها تخليه la pâte تاعك تجي خفيفة. هنا شا درت، غادي نجيب السني كيما هكا، رشيتها بشوية تاع فرينه، وغادي نحط كاع دوك الحبات، نخليهم غير شوية يتضاعف الحجم تاعهم، نغطيهم نخليهم يتضاعف الحجم تاعهم. وانا الزيت راه يغلي، ندير الزيت في المقله دوك تشوفوا حبيباتي، ومن بعد نبدا نقلي فيهم. ونقول الاخوات اللي خلوا لي اسماء نتاعهم في الروتين ان شاء الله الجاي غادي ندير لكم dédicace، وهذه dédicace كاع ليكم كيما درتو، حتى الجنود الخفاء ما نسيتكمش. هنايا شوفوا البنات، من بعد ما درت الزيت، المقطع الاول راح لي، لا غالب مانيش عارفه عليه. كيما كنتو تشوفوا حبيباتي، درت الزيت يطبخ، ومن بعدها بديت نحط في دوك الحبات. غير تحطيها الروحه تنتفخ هاهي. من بعد كي تقعد تطلع انت قولي تقلبي فيهم، بغيتي اللون تاعها يكون احمر، انا كيما انا الزوج تاعي يبغيهم طايبين، بصح انت بغيتي اللون ذهبي غير شوية خليهم شوية. كيما كنتو تشوفوا هاي حبه قده ولات ما شاء الله. دروك البنات كاع غادي نطيبهم، بعد نقلعهم تشوفوا باش غادي نعمرهم. هنايا راني نوري لكم حبيباتي ونقول لكم والله غير نبغيكم، عزتكم كبيرة في قلبي. شوفوا الشيرات، غادي نحط لكم المقادير تاع هذه الوصفة في صندوق الوصف. كما كتشوفوا كم الحبات اللي راهم باقيين. ونقول لكم البنات والله غير نبغيكم، ربي يعطيكم على حساب قلبكم، وربي ينجحكم وينجح ولياتكم اجمعين ان شاء الله يا ربي. ايا اللي التحقت بالقناة نقول لك مرحبا بك، اسعدني وجودك كثيرا. ما تنساش تشتركي فضلا وليس امرا، وتضغطي على الجرس باش يوصلك مني كل جديد. كما راكم تشوفوا البنات، هنا هذا المربى اللي غادي نديره تاع ال fraise، نتوما دبروا لسانكم، تاع المشمش، كيما تبغي ديري حبيبتي. هنايا كما راكم تشوفوا هاو الحجم تاعها من بعد ما نتفخ، وراها خاوية خاوية، هذه حبه حجم عائلي. تخيلوا الشيرات بقى لي شوية تاع عجين، ولدي قال لي حبو ديريها لي ماما ضخمه، قلت لها هاي دوك نديرها لك ضخمه. والله غير الصغار كيقعدوا واقفين عليك غير يقرمدوك من عقلك. هنا شوفوا البنات، شفتوا كي جات خاوية ما شاء الله، هي راكي تقارعي ما تشدك ما والو، نوضي دروك ديريها لولادك. كيما شفتوا البنات غادي نحل الحبات وندير هذاك المربى. قلت لكم ديروا تاع مشماش. انا خطره قلت لكم باللي الزوج تاعي من رحت داني البحر كليتها تاع فيها مربى تاع الشمام، وياك خادمينه ما شاء الله، الله يبارك بنين كما راكم تشوفوا حبيباتي. ونرمدها في السكر يلصق لك وكاع، ما تقوليش ما يلصقش ولا انا ها درت غير بالخف ايا يلصق. شوفوا البنات كي خاوية، عمريها حبيبتي كما كتشوفي. وكاين اللي يدير لها الشوكولاتة هذيك تاع الطلي كما شفتوا حبيباتي. نبدا نعمر فيها. ايا ديروا لنا like الشيرات، نستاهل like ولا ما نستاهلش j'aime؟ ديروا لي j'aime الله يخليكم، وبارطاجوا les فيديوهات تاوعي مع الاصدقاء نتاعكم باش العائلة تاعنا تكبر وتعم الفائدة. هاهي بارطاجي حبيبتي مع اختك، مع امك، مع بنتك، مع خالتك، مع جارتك، ما تخلي حتى واحد. ايا شوفوا البنات هنا غادي نكمل كاع الحبات. وشكرا للاخوات اللي هم يقولوا لي هضرتك تعجبنا، نقول لكم والله غير هذا الشرف ليا، الحمد لله يا ربي، وربي يحفظكم يعطيكم على حساب قلبكم. كما كتشوفوا البنات هنا نكمل لكم كاع الحبات، بغيت نوري لكم هكا باش تشوفوا بلي خاويين ماشي معجني. ما تجيش وحده تقولي لا معجنه ولا لا، للصدق والمصداقيه تجي خاوية حبيبتي. شفتوا السمك كي تقطعوها كي داير تخلوه كيما هكا هايا، ومن بعدها تبدو تقلو فيها تنفخ غير روحها، الزيت يكون طابخ ومن بعدها شوية نقصي له، ها خاطش تبغي الزيت حامي هي باش تنتفخ. ايا هنا الشيلات من بعد ما درت لها السكر كيما راكم تشوفوا قدمتها بهذا الشكل. دوك نحل لكم حبه وتشوفوها من الداخل كي جاية دايرة. وان شاء الله كاين وصفات، كاين روتينات، ان شاء الله يا ربي. نحتاج منكم الدعم والتشجيع المستمر. هنا شوفوا البنات خاوية خاوية وخفيفة وهشيشه وتاكل شي عامل حبه وما تضركش كيما شفتوا حباباتي. والله غير نقول لكم نبغيكم بزاف. مانيش باغية نحبس الفيديو، والفت نهضر معاكم ونقول لكم دمتم في رعاية الله وحفظه، والى الملتقى ان شاء الله.